زخر مبل 137 عامت نجس نجست هذا يوحنس ربعي مأخل جيرنا إنا علاونا يتبعل كبابرة كبوتا ما بقولهم كم ما يبحى سكع المسرة هو من جست كتما مقالة للو مدلاو تاي مسل بالحفشاوي مبره لمهابينا لما أنتي ميداتات سوينا نينا كنذكرهم كلنا از يوحنس نجس نجس زي إثيوبيا 10 عامات لأكلني إثيوبيا اللي نجسوا مقالة كتما لمسرته أما يبحى تولدوا مرفع كوتاس أب تجري بتعم عبيت لبهالو هيمانوتاوي منجستاوي أشارات لقمطو عبي نجوس كدوس أبويهم زما بزيهم ببجزيو ياو عاقم بالتفاقد لمذكاري في التنيرو نجرجن بالسرح ولكع بالمنجستنتهم لكع الصوم بلا قمطو أشارة لكع دون نذكر لنا تاريخهم خانس ندود لنا بالسندنا يو تاريخنا علم نفالت أود لنا زخرتاتهم نذكر لنا كاو تمرتات نوصد لنا نقولت لنا ياو بتلكع يكوني جميرنا يلنا جنكعة بتعمل بزح لقر نجار سلالله لوزي بعل يملكتنا أيو نبل تم بعل اللمبوتات كعلت عسرات شعنت جميروس كعخلت مجابيت كم ما يبحى جميرو ملفا مقالة نملت لنا خعب خلت من قدي حدا نجهو دبر جنات قدست كده نمرت بيت كريستيان بسرعة بيت كريستيان بفتحات بصولات بسبكات بستمهرو أز يوحنس ببعمتو تذكر له ما دبله كاو أم جرشة من تقالة لخعة أفتا لقرقروا أفتا بيت منجستهم لهانس ولا كتما مقالة أبيت منجستهم ما تقالة البرنامج كاو علت شعنت جميرو علت خلته كلنا أكلات بللنا له لكاير بعليو أما يبحون زرزر دحر لملكته كله لا قروا ولا خدخونو تحفشوا نجرجن علت عسرات شعنتي ما بحقي الجمر ما يبحى مالت نجس نجست هذا يوحنس لتولدوا لا مربتهم مالتيو سلازي كم مربتهم جميرنا بدحريو أشار على قمة له لمسؤ كبابيتات بملؤه زت راح يمالته يخوني حزو كوميتمنت وسيدو أو زل له أكل أو زل له كبابي لوكله لجمرو نجر له أبقى صالجن كل ناس يهون ساج أشارة على فلان بزحت كتماتات بزحت بوتاتات بزحت كلات اللوا أبقى صالو كل ناس فحنا تحاور لبعلو بعلي لخون سلازي أما يبحى بالتفلالي مدلوات كابعلت عسرات شعنته يجمر مدرخ ذاته كله يو عدد كله يو خلوت كنتاوي سرحتون أو كقرو يوم للتفلالي ناي منجستي نايولك أمرارح أكلات عبيت عدي تاريخ فلات أتون أفتبوتا تاريخهم أو كذكري بالتفلالي مدلوات كاو قتيلون على دخلته ناي قدم ساعات أب قدست مريم ملفا مالت عم قدم عام تكتاتلون نوركم كوميتمنت وسيدهم حلافنت وسيدهم زخري از يوحنس لذكرلو بصفحات لجلصلو قرستاتهم لعقولو نايت كباب حفته جنتون للاليلو عبي درجه له حلوه هنصت موزيم لمكاد امن خرنع تقميطلو اب خيد مهلاوي يفلطيو سلازي ملفا هايمانوتاو سرعه طرح ليكونس ناياس يوحنس زخرتات كبرتات بالعقب عبي درجه اول حله موزيم ونا مسرح حلافنت وسيدهم كوميتي طايشم لسرح له اكلاتيوم او ون على دخلته ناي قدم ساعات ياو ناس يوحنس زخري لكايد يكون دبر جنات قدست كيدانه مرت بيت كريستيان ون ببعمتو يانا ذكرتهم تمص حزخ عفلي بالبله بالدمقه من قديك حوسيو ناي دحر ساعات قع متقاله البروجرام كوتاس اوزل لنا اكلات كلاتنا بالتحبابره ناي كلو ناي مزازم بروجرام بالتفلالي مدلوات كم كل غزي لقرب بزعبا اص يوحنس لغلصو موسيقاوي دراماتات خالوت كينتاو سرحتي لتفلالي ناي منغست اكلاتن ودابتاتن ون ملእخت لحلفلو عبي مدبيو نيمو سلازي تقلالا فوتوتي اص يوحنس نبار حزب تግራይ طرح ليكونه ساب خلي كبابون للو فوتوتي اص يوحنسن زخرا اص يوحنس خنذكرينا لبل ابزم كتماتات ابزن كبابيتات كلها بحدا ما اخل مصيو كخبر ولا تليت خاله بب كبابيو يخبر سلالله بب كبابيو اكالت زخر خويننا اص يوحنس مذكر طرح ليكونه اص يوحنس تايوم صريحهم لبل تاريخهم نمهارلو كباص يوحنس حزل للنا زمن تايتو مكرون وسد نمهارلو حزل لنا صقم اص يوحنس لحلفلو نغسنس صقماتهم هم فتيحم نيرم ناي حز ولدوخه كاوم تاينا كنمهاريلنا نوسدلو بفلاي كباص يوحنس بزح ነገር نمهاروتنا مجمرا ነገር خبر عدخا لخفل مسواتنت كندي لاكر رزين مخانو كباص يوحنس لتمهارنالو وين مهارلو عبي ነገር እዩ ንግሰ ነገስታት يوحنس
ሰራዊት ተዋፊሮም ሰብ አዚዞም ጥራሕ ለይኮነስ ባዕሎም በተግባር ማእንተ ክብራ ዓዶም ማእንተ ዝህላው መንነት እዚ ሓዝለለናሉ ብርክ ማእንተ ክብጻሕ ክቡር መስዋዕትነት ለኸፈሉ ጀግና ቅዱስ አቦ ንጉስ እዮም ስለዚ ካብዞም ንጉስ እዚኦም ንክብራ ዓዲ ማለት ታይ ማለት እዩ ክብራ ዓዲ ልገልጽሉ ኽያዶታት ወነሎ ዓዲ ኻስ بعد جزا خايا سبيت خايا إن خايا قال خايا يلوم لتعدي بهمي هم لجلس خبر قال نشتيتون اللي جلسوا نزيهم مذكرتها لخونو بزحتنا يبرنا مسحفت اليوم مساق اليوم عبيت كرستات اللو تنقساقس تقرستات لينقساقسو سم لسرحوهم قعا كم ابيات كريستيانات بيت منغستات كالوتون المرئي لاكل او اقول علو كلنا نفلطو او زي ما قاللو سم لسرحوهم ابيات كريستيانات لهوم هوتوتات كو بتعم بزحات خوينم سلازي نغوس تخونت لخا منغستاوي محبراوي تاريخاوي بزحات حلافنتات درب حلافنتات ون لوسدو ابو يوممو ابزن زخرتات زين كاباص يوحنس حزلولو ولدو تايك مهار كخللو عدي حدا غيرخا عدا سانيخا تسانيخا حدنت فطيرخا همي غيرخا صلات مكت لبللون كابኦም نمهارو عبي ነገር ይሉ ኾንሞ ስለዚ በብ ከባቢኦም ዝኽሮም ንገብር ንብልተለናስ ማእንተ ምዝከራ ዮሐንስ 137 ዓመቶም እዩ ጥራሕ ለይኮነስ እሶም ንሰርሕዎም ስራሕቲ ንቀጻል ወለዶ ትምርታዊ ቁም ነገር ለሕልፉ ትምርትታት ምድላዋት ወን ለሐዘለ ስለለኾነ ስለዚ በብ ከባቢና በዘጋጣም እዚ በዘን ጸዋዕናየን ቦታታት በቀረባና ተረኸብና ዝኽራጽ ዮሐንስ ብምክፋል ካብኦም ትምርቱን ወስደሉ ንቀጻል ወለዶ ነሃንጸሉ ናይ ባዕልና ውን ናጽ ዮሐንስ ለለና ፍቅሪ ፍትወቲ ንገልጸሉ ምድላው ምህላው በዘጋጣሚ ንምግላጽ እዩ أنا سمي ممهر تولد بين ولدي بهال صراحة لفنتي أوزو محور ناي محور متحجاز ربعي هذا يوحنس تنبين ما يوحى مختلف بومبريه ذكري أبونا هذا يوحنس نقص أصيان زي إثيوبيا مبل هذا 230 شوعتن ذكري قاعة أبص حكومي يبل خمتو حفتنا ويزرزن وزولو أفتو تولد عدم عبدو قاعتن بين أبيا دوغو زيانة وشت هذا يوحنس ما يوحى نخال أجزء أنا نخرج لنا خزي سكاب حزي تخبري تعنتو بزح الزوراء بالتفاعل من جدي آخر نامي حزقن هذا يوحنس أفتل تولد له بوتا أما يوحى قدمي هذا يوحنس مبالمون بز كاسا ناتوهالو كسوعة له بيت منقصة من سكاب حزل له سمان كل يفلتي كفلت زقبو مالتي سلازو خنا هذا يوحنس تسرح وسرحتي سنقانيات قراي عملا إثيوبيا زلون نهاز يوحنس زي فلت زي خبر زي فتو مانن خم زي الجلس خوينو ملا إثيوبيا طرح خيوانس تقراي خيوانس ملا علمن كفلطومن كذكرومن حادقتاتومن توفيتاتومي كالعال كصحف كنسندج يا وزي نلاوم علتي كله فتاون عوي نيشتاي مهور زي تمارا حرستا يكون نجادي موتيو أفترتو اللبوتهم أتوتهم تقورا اللبوتا على ما يبحى موتيو نخبر صاعدنا نقر ركيرس أرجعوا إلى بحال دقعتن بين محداري أو وردا دقعتن بين تحزي توليدهم لو نازن توزل لنا بوتا بنبارس أو عبنا بارا ودادوا أو يعمل فاتو هيلو نصوع خابيو تدحروا ودادوا بتنا منقستنا نيودو ودادوا دحرت عراريو أو يعدو ويانا انتبه هيلو خابي تقشات بعلون هاتي هالنسيل بحال مجات أم خوينو نبزح عمتها تفتخاون سو سرحهم ناتاك أودي الساخ عندنا مناجر سوون سنورهم بشمون بيت مرتي هاتي هالنس مسريتنا هنا تاتولد لابوتاون توسويته يتف تاريخه يتفيلنا سلست 4 قرقر غيرنا ونملكت غيرنا لنيرنا ملفات موزيوم المسرح مسمح حوارسه مستنايت ورد هذا المحارسه املا تግራይ املا عالم يغون هاصي يوحنس فتاو هاصي يوحنس خبر هاصي يوحنس نوز ጉዳይ እዚ ዝርያ ዓሲሉ ክሰርሕ ተባሂሉ እንቅስቃስ ተጀሚር ነይሩ እንቅስቃስ ሕዝቡን ለይፍት ፕሮግራሙን አንቶ ዘነው ተገልጸ ነይራ አካል እሱ ኮይኑ መውሳዱ ጽቡቕ ሆውኒው
بزبلص اخ عندنا نايت خاو تولدتي حدا مهرات اكلات هم زوجودنا خوينم زتحاور زلو تاريخ كعبن دحر خوينو كسند دحر خوينو نحنا تاريخ سوسيدنا سريحنا لا دقنا لا ولد ولدكنا تحالفون دحر خوينا كزنتو قبللو خبر كللو كازل تغسه صبات انقصاصات تجميره موز حلفه عامت 2010 ساعتي باكلفت بايتا بوحد ملكعو بعال تخيديو لو ما عمت عندنا اسم قسب بمقار افت طيون بزحات انقصاصات اللو نحنا كم ورداون كافت بلان تقسنا كم ورا احنا تا نسرح زقبنا ننزلون عنا الوصلنا الى سنه اللي بيملا يتكا جن ولادينا اص يوحنس ناي تግራይ جيغنا طرح يخونن عالم ملو ወይ ድማ በኢትዮጵያ ደረጃ ፍሉጥ ዝኾኑ ወላዲዮም ኩሉ ማሕበረሰብ በሃይማኖቱ ክራዳ በሃይማኖቱ እንትንገብርውን መርእያና ሃይማኖት ዝኾኑ ዓበይቲ መራሕቲ ውጽራ ሓደ ዝቕመጡ ወላዲዮም ማይሓውን ክበር ናዕና አስተዋጽኦና ገርና ንኸይዲና አመልፋውን ታሪኮም እንትንግበር ሙዚየም ተሰሪሑ እስካብ መወዳእታ መርእያ መስቀል ኮውን እዚ ጥራሕ ዘይኾነስ ንሕና እንትንሰልሆ አንት ገብረና በይ ኣብ ኩለን ትግራይ ጣያታት ትግራይ ተዝስርሐሎም ባ ينقص مبرر يعبر تحز ولدنا نعلاونة تجري نعلاونة هزاول علاونة أنت نكرجاجس جورز جبوا استخاصة كجبر زخل كاوتارا تواجعي زي خناس كم مرحون أبدنبر أم تما نحزي مبل ميت سالها شو عتي مسوات علتهم نخرج لنا أم تما زجور ومسواتيو بأكل سريح حمر أي دي زبال أم سريح حمر أي بأكل أنت ناخذ وزولهم خانم درجات ملات غنيو حمل حمشته 10 15 ዓመተ ምህረት አማይ በሐምስ ወለዲ ለማላخت ማለት እዩ ካወለዶም መበራዕ ውልድዮም ቶም ሰለስተ ሓቶም መልፋም ማእኸል ገዛዝ ባህልዮም ተወሊዶም ብዝነረና ሽዑ ጸገማት ተአጋጊሱ ናይ ወለዶም ናይ ወላዲኦም እንቅስቃስ ማእኸል ተገይሩ ወላዲቶም አማይ በሐፍተ ሓዝናለና ከይደና አሃምዝ ወለዶም እዩ እንተም ድሓር አማጣጸማ ተዓውዮም ሎ አነ ጣልቃክ ያአቱ ተምራታር ክሰወና እንትን ገርወዮም after بعد ترخينا ونعلنا مجلس نقول من قد وصل في الترب درجة زي مردود صبحوني بايزوي تبوتا دعونا سلامة يزبهل برجز مسمى سرة المعاد حد أجمعات اللويو مسمى سرة المعاد نور أجمعاتون المفتاح أو شاف بس إحنا لنا درجات 9% توصي حلو لو ما عملت تسجمنا إن نعطو قالنا دخل لنا بعد يعد زيرنا نعطينا دحنا زخنا عندنا نهار بعد أزخنا من قد لو كابس رجع بدوق عبينا نعطينا نقصال عمت كن نفتاس تواصل لازم لابوتا مزملكو تم أكلات ترالينا ونسرجع كسرح أو حدا مرداء إحنا 9% توصي حلو تبجيتو جزء عم دعته دفيو وبناي كل المنجز توصي حلو نشرتها تزرجحون شرتها شو من صار راح يستعرف مبر خلتها تودي سلو أصل عمت حنكاس بدرنا ون خيدو بزخورو لمن جدي تباي تاسم ما تشاكل له شومي مقابي سلام تقول تادس كبال ناي دبر بقيت قدس مريم ملفا مزيم حاص يوحنس سبسابيه تمجمرا مال علينا كام مولدهم اشكع موتهم اشكع مقاورهم دبل كام ما يبحا اشكع متما دبلينا نحنا كام جمرات مال علينا افت زرزرنا تنقروت لنا ون مالتي لا عويلو بوتا مالتي توم بيتسوم للو بوتا مالت قرصهم للو بمولو مالتي ما هيتهم قريو هاغورو لنغس اوي حاص يوحنس دبر بقيت مرفالول تماهتمون باكالو لشكع خزير كبي مالتي اولولم باركس لو نسبسبيلنا مبار نورتهم كل لقرصا قرصنا تواتاتنا كابل ينبر يسبسبيلنا ياو تمجمار جميرنا ينا እግዚአብሔር መቼም መፍትል ፍጹም እዩ حنا ግን جميرنا ينا هزدما بالبلص تحاويركا كم زيلكا مالتيو ناي منفس قناعت حيزوا ناي ابونا انت ولت نغره ببل خدوا لي خدوا قدام يلي لي خدوا كتما يلي او كلنا يوم تلسرح نحنا كنغوي يقبلنا زخرفتا مسوايتم نغو اب دبر بقيت قدست ماريام ملفا كتركونا عدمنا كله حاويهن فتاويهن نواريهن او كركب نعدمنا كم تانا عمد ما يا عمي أبقى وعنا تملسنا لفذي أمسينا أنا مالتي يماني سقامين دحر حبيران كل اللي يجور أنا قري اللي مو مزيوم كسر حيو ياو متحقق جازو كله حبيرنا كنت حقق زينا سلازي لزي هذا قلصم خوينا كن خد ملقته يحلف قدوس مروጽ ይባል صحافي محور جمعان
አገልጋሊ መቀለ ደብረ ገነት መድኃኔ ዓለም ገዳም ቅድስት ኪዳነ ምሕረት ልደታ ለማርያም አብያተ ክርስቲያናት አፍቱ ቤተ መንግስቶም ሐምለለ ኮይኑ አብ ደብረ ገነት መድኃኔ ዓለም ቅድስት ኪዳነ ምሕረት ቤተ ክርስቲያን ካብ ዕለት ሓደ ዋዜማ ጀሚሩ ካብ ለይቲ ፍትሓት ላ ተፈትሐ ክሓድር እዩ ዕለት ሓደ ንጎሆ ድማ ዋዜማ እቲ ዑደት ወፂኡ ኣብኡ ናዮም ታሪክ ክንበብ እዩ ወይ ድማ ብልምልከቶም አካላት ሃፀይ ዮሐንስ ታእዮም ልብል ኣብኡ መደረ ክግበር እዩ ድሕሪኡ ኣብኡ ሃፀይ ዮሐንስ ኣብ ደብረ ገነት ታይ ገይሮም ልብል ቱናዮም ቅርሲ ትናዮም ኩሉ ነገራት ዝሰርሕዎ ስራሕቲ ኣብኡ ልምርኢት ክወፅእ እቶም ለለው ቅርስታት ናይ ሃፀይ ዮሐንስ ማለት እዩ ካብ ብዙሓት ቅርስታት እዮም እኒአው ካብ ብዙሕ ልበዝሐ ጀቢሉ ትናይ ሙዚየም እውን ኣብ ምንታይ ደረጃ ሃምለለውን ብልምልከቶም አካላት ናይ መንግስቲ አካላት ቅድሚ ዘኽትውን ሪኦም ወነይሮም እዮም ኣብ ምንታይ ታይ ንግበር እውን ልብል ቱ ገዳም ለዘጋጀዩ ሓደ ናዓል መድረኽ እኒኦ ስለዚ ኡ ክረአዩ ስለዚ እዚ ኣብ ደብረ ገነት ተዛዚሙ ደብረ ገነት መድኃኔ ዓለም ኣፍቱ ታሪክ ከተማ መቐለይ ልብል ታይ ሰሪሑ ልብል ድማ ብቶም ልምልከቶም አካላት ከተማ መቐለ ትመሓደር ተሎ ያው ደብረ ገነት መድኃኔ ዓለም ሃም ከንቲባ ኮይኑ ለመሓደር ነረ ትቦታስ እዩ ሃም ዳኛ ኮይኑ ለመሓደር ነረ ድማ ትቦታስ እዩ ስለዚ ታይላ ገር መጽዩ ፍቱ ከተማ መቐለ ከተማ ክትበሃል ኸይ ታ ዓይነት እጃም ወፍዩ ልብል ትናይ ደብረ ገነት ታሪኪ ትውፊቲ ትሻዕ ዝል መጽይ ደብረ ገነት ተኸብር ተላ ኸዚ 1137 ዓመት ልክዕ ከም ተዓድሞም ካብዛ ለዓርፍላ ጀሚሮም ክሻዛ ሰዓት እዚያ ያው አፍትሓት እንዮ ማለት እዩ ልክዕ ከም ካብ ተዓድሞም ሞይቶም ካብ ተዋህሉ ጀሚሩ አፍትሓት እንዮ ቤተ ክርስቲያን ናዓሎም ዋዜማ ይቅወሙ ናዓሎም ድማ መልክ እንዮ ድርሰት እንዮ በትመልክ እሱ ለፈጣርላ ተመስገን ይሐድር ማለት እዩ ስለዚ እሱ ኢሉ ስለዚ አፍቱ ሰዓት ሻዓንተ ለኽበር በዓል ሃም ክልል ደረጃ ርዕሰ ከተማ መቐለ ስለልኾነት አፍቱ በዓል እዚ ሁሉ ና ዓለይሉ ተሳታፊ ክኾን ጻውዒትና ነቕርብ ማለት እዩ ሃይላይ ሓድጉ የዝባል ካብ ማሕበር ደረስቲ ትግራይ ዞም ሃርበኛ እዚኦም ምእንተ ለኣላውነት ምእንተ ሃገር ምእንተ ህዝቢ ብዙሕ ታሪክ ዝሰርሑ እዮም ኣብ ዝተወሰኑ ዓመታት እኳ 8 ወራራት ጥራሕ መኪቶም እዮም ኣመዋእሎም ማለት እዩ ምስ ዱርቡሽስ ምስ ጣልያንስ ምስ እንግሊዝስ ምስ ግብፅስ ማለት እዩ ስለዚ እዞም ወገን ህዝቢ እዞም ወገን ሃገር ብዝግብኦም ደረጃ ክዝከሩን ክዝንተውን እሞ ድማ ወለዶታት ብሞዴል ስለልህነጹ ከም ሞዴል ኮይኖም ወለዶታት ክቀባበልዎም እናተገበኦም እቱ እስካብ ሕዚ ዝነበረ ዝኽሪ ብጣዕሚ ዝዝሓለ እዩ ብጣዕሚ ዝሕቱል እዩ ታሪኾም ዓለም ለኻዊ እዩ ታሪኾም ምስ ናይ ናጽነት ደለይቲ ህዝብታት ናይ አፍሪካውያን ጥራሕተ ይኮነስ ናይ ካልኦት ዓለማት እውን ናጽነትን ለኣላውነትን ንዝደልዩ ህዝብታት ኣብነት እዮም ስለዚ ሰፋሕቲ ስራሕቲ እዮም ክስርሑ ዝግብኦም ማለት እዩ ሕዚ እውን ኣብ ዝቕጽሉ ስራሕቲ ኩሎም ኣውዚ ዘለዉ ኣካላት ኣፍቶም ናይ ሃፀይ ዮሐንስ ንጉሰ ነገስት ዘኢትዮጵያ ዝተኻየዱ ምርምራት ብመጽሓፍ መልክዕ ዝወጽሉ ብሰነዳዊ ፊልም መልክዕ ዝወጽሉ ብዝተፈላለየ ኣገባባት ዝወጽሉ ኣሰራርሓ ንኽፍጠር እዩ ጻውዒትና ነቕርብ ናፍታሕቶ ንምምጻእ ጋዜጠኛ ሄኖክ ከመስግነካ ይደሊ የኩለን ተን ለተልዓላ ሕቶ ብሙለን ናይ ኩሉ ትግራዋይ ሕቶ ክኾናልና ኢና ንደሊ ንምንታይ ከምዚኦም ዝመሰሉ ጸጋታት ሒዝና በብጊዙ ንፈተናና ተጋለጽና ለልመጸ ፈተና ናናውዓሉ ዝኾነ ዓዊ ኢድ ኣሪፉ እንዳኸደ ንሕና እውን ጊዜ እንዳዘረየና ዓቕሚ እንዳሰኣና ትኹረት እንዳሰኣና ከይተኣከብና እንዳቐረና ዝባኾነና ዘለዉ ነገራት ብጣዕሚ ብዙሓት እዮም ኣቦና ንጉሰ ነገስት ሃፀይ ዮሐንስ ካፍታ ንኦም ዝሃበት ማህፀን ጀሚሩ እስካዕታ መጨረሻ ዝወደቕላ ቦታ ብጣዕሚ ሓፂር ግዜ ዝበሃል ኣብ ዓድን ካብ ዓዲ ውሽጥን ብዙሕ ኣሰር ገዲፎም ሓሊፎም እዮም ኣብ ሓደ ሓዲኡ ተተኪኡ እዩ ኣብ ልዕሊ ሓድጊ ካልእ ሓድጊ ተፈጢሩ ዘንጋዕናዮም ብዙሓት ነገራት ንኣብነት ህይወት
ውዕሊ ህይወት ዝተፈረመሉ ቦታ ድሕሪ ካልእ ህንፃ ዓሪፎ ካልእ ስም ተነገሩ ከምቲ ይበሃል ዝነበረውን ዳርጋ ኣብ ብጣዕሚ ሓፂር ግዜ ውህውተታት ገዲፎሞም ዝኸዱ ውህውተታት ዝሰርሕዎም ታሪክ ገዲፎሞም ዝሓለፉ ዝደሱስ ዘደሰሱን ብጣዕሚ ብዙሓት ፀጋታት ኣለዉ ኣብዚ ሓፂር ግዜ ውሽጢ ክንድዚ ለኣክል ናይ ሓድጊ በዝሒ ብሓደ ዓብዪ ብጣዕሚ ጠንካራ ሃይማኖታዊ ብጣዕሚ ጠንካራ ፖለቲካዊ ብጣዕሚ ጠንካራ ወታደራዊ መራሒ ኩሉ ዓይነት ስብእና ዝወነነ ሓደ ዓብዪ ብሄራዊ ጀግና ኣብ ትግራይ ካብ ትግራይ ወፃኢ ኣብ ለለናይ ዓዲ ካብ ለለናይ ዓዲ ወፂና እስካዕ ኢየሩሳሌም ብጣዕሚ ሰፋሕቲ ዝኾኑ ሓድጊ ገዲፎም ዝሓለፉ ኣቦ እዮም ስለዚ ቱ ዝተለዓለ ቤተ መንግስቲ ጥራሕ ዘይኮነስ ዝተተክኡ እሳቶም ጥራሕ ዘይኮኑስ ዘይተሓበሩ ናብ ልምዓት ክቕየሩ ዝግብኦም ሰብ ክጅግነሎም ዝግባእ ታሪክ ክወርሰሎም ዝግባእ ንዓዲ ህንፀት ዝጠቕሙ ንወለዶ ህንፀት ዝጠቕሙ ብዙሓት ሓድግታት እዮም ገዲፎምልና ከይዶምና እታ ዘለዓልካያ ቤተ መንግስቲ እሳነ ምድሓን ጥራሕ ዘይኮነስ ካብኡ ዝኸፍአ ኣብ ጥፋኣት ብርኪ እውን ዘለዉ ብስሩ ንከምዚ ዝመሰለ ሓደ ዓብዪ ጀግና ኩሎም ዓይነት ስብእናታት ብርህራሄ ብጅግንነት ብፅንዓት ብመንፈሳውነት ብዓለማውነት መሊኡ ዝሃወ ሓደ ዓብዪ ብሄራዊ ጀግና 17 ዓመት ኢትዮጵያ ዝተመሓደረትሉ ዓብዪ ፖሊሲ ኣውፅኡ ሓደ ማእኸል ፈጢሩ ብዙሕ ውርሰ ውሪሱ ናይ ዝሓለፈ ብሄራዊ ጀግና ክስርሑ ዝግብኦም ቶም ህዚ ዓንዮም ዝበኺዩ ዘለዉ ዘይኮነስ ተዳህሲሶም ዘይተወፅሑን ብዙሓት ነገራት ኣለዉ ተዘዕሎ ነበርካ ዓብዪ ናይ ህዝቢ ናይ መንግስቲ ዋኒን እዩ ክስተኻኸል ዝግብኦ ተረኽኘ እዩ እታ ዘለዓልካያ ጥራሕ ዘይኮነትስ ካብኣ ወፃእ እውን ካልኦት ብዛዕባኦም ክስተኻኸሉ ዝግብኦም ብዙሓት ተረኻት ኣለዉ እሱ ከዓ ኣብ ብጣዕሚ ፅፁይ ዝኾነ ሓበሬታ ማእኸል ጌርካ ሰፊሕ መፅናዕቲ ጌርካ ከም ዓዲ ምርዳእ ጌርካሉ መወዳእታ ናብ ከሪክለም ዝኸይድ እሱ ናብ ዓበይቲ ካልኦት ብምልክት ዝረአዩ ናብ ሓወልቲ ናብ ኣደባባያት ናብ እቶም ኣንቶ ይበሃል ዝነበሩ ብተህዝለሉ ናይ ቴክኖሎጂ ዝደልዮ ነገር ተሰኒዶም ብፊልም ብመፅሓፍ ብካልኦት መንገዲ ናብ ውልድ ክሓልፉ ሓደ ዓብዪ ክምችት ንክህልየና ዓድል ዝህበና እዩ እሞ ምናልባት ብቀጥታ ናብቲ ሕቶ ንምምፃእ ፕሮጀክት ፕሮፖዛል ፅሒፍና ፈንድ ረኺብና ናብ ረብሓ ዝውዕለሉ ሓደ ዓብዪ ማእኸል ዝኾነሉ መናእሰይ ዝዝናነየሉ ግልጋሎት ዝህበሉ ዝሕለየሉ ናብኡ ብርኪ ንክበፅሕ ፃዕርና ገበርና መፂና ኢና እቲ ግዜ ዘርእና እዩ ሓገዝትና ኩነታት ዓድና ናርአዮም ከም ድሌቶም ክሕግዙ ዝደልዩ ስለዚ ኩነታት እቲ ኩናት ፅንተት ዘምፀልና በሰላ ብጣዕሚ ሰፊሕ እዩ ብዙሓት ትግሂሎም መፅኦም ክሕግዝና ኣብ ዝችገሩሎ ግዜ ውሽጢ ስለዝኾንና እቶም ፃዕርታትና ናብ ተግባር ኣይሸገሩን ስለዚ ውዝፍ ዕየ ገዛና ጌርና ንሓስቦ ማለት እዩ እቲ ካሊእ እውን ተጀሚሩ ዘሎ ሙዝየም ቅድሚ ሕዚ ሕሰብ ዝነበረ ኣብ ከተማ መቐለ ብቤት ምክሪ ኦልሬዲ ፀዲቑ ውዝፍ ዕዮ ገዛ ኣለና ኣብ ኣደባባይ ዝስራሕ ነቦና ዝትክእ ምልክትና ኣብ ዙርያኦም ብዙሕ ዕዮ ገዛ እዩ ዘለና ኣብ ዙርያ ካልኦት ጀጋኑ ደቂ ትግራይ ከዋኽብቲ ብዙሕ ዕዮ ገዛ እዩ ዘለና ንሕና ሸኽሚ ዝበፅሐና ዓዲና ምክንያቱ እዚ ፀጋ እዚ ብፀጋነቱ ዓቂብካ ናብ ረብሓ እንድሕር ይቀይርካዮ ዝሓተንካ ነገር ብጣዕሚ ብዙሕ እዩ ንኡዩ ትግራይ ብጂኦግራፊ ክንደድልያታ ትነኣስ ብትሕዝቶ ታሪክ ብጣዕሚ ዓባይ ዓዲ ተነይባ ዘይተወደአት መፅሓፍ ግን በብግዜኡ ብርሰት ዝበፅሓ ዘላ ዓድና ኣልና እውን ነዋግዕ ክንዛረብ ስለ እንደለ ኣይኮነን ጭቡጣት ምክንያት ስለ ዘለውናዮ እሞ ኣብቲ ዘለዓልካዮ ናይቲ ቤተ መንግስቶም ሓዊሱ ሕዚ ክስራሕ ዝሕሰብ ዘሎ ቤተ መዘክሮም ካልኦት ዝተተክኡ ተመሊሶም ናብ ንብሮም ክምለሱ ዝግብኦም ሓድግታቶም ዝጠፍኡ ሃፍትታት ዝኣቶም ንምምላስ ዓብዪ ስራሕ ይሓትት እዩ እቲ ዓብዪ ነገር እቲ መዓልቲ እዚ እውን ካብ ዕድል ክንጥቀመሉ እንደሊ ኢና መበል 137 ዓመት ዝኽሪ ሰማዕትነት ንጉሰ ነገስት ሃፀይ ዮሃንስ ንዝክር ተለና ኣብ ዘመኖም ገዲፎሞም ዝኸዱ ናብ ረብሓና ክንቅይሮም ንደሊ ንሕወየትና ንዳግም ህንፀትና ንፅባሕ ንዝህልየና ናይ ብራኸ ጉዕዞ መሰረት ክኾነና ዝኽእል ዓብዪ ሃፍቲ ገዲፎምና ስለ ዝሓለፉ እዚ ከዓ ኣብ በብኸባቢ እዩ ስለ ዘሎ ኣብ ልኸድና እዩ ከባቢ ኣክሱም ከይድና ዓድዋ ከይድና ሽረ ከይድና ኣብ ዝኾነ ጫፍ ትግራይ ከይድና ኣሰር ናይ ንጉሰ ነገስት ሃፀይ ዮሃንስ ንረክብ ካብ ትግራይ ተወፂና እውን ንረክብ ካብ ኢትዮጵያ ተወፂና እውን ንረክብ ስለዚ ተኒእሱ ከምቲ ዓንቶ ይበሃል ዝነበረ ካብቱ ጀግና ኣቦና ዝተወለድሉ ከባቢ ዝነበሩላ ዑና
كوعنا نتوتي أنا عباي أسر كوينا تحليا سكعتو التجمرة ناي بيت مذكر سكعتهم زحسوا ناي الدوايات ناي حاول تسرحتي سرحنا أبب بيت كريستيانو أبب خواويو أبب بيت مذكرو أبدأ توتيناون عبيت بيت مذكرات كم تعنتو يجلس زنورة أقطعم خوينو كافتم بزح سرح أو زريا هات يوهانسن رأس الولاد بزح مصحف تصحفوا هجاير ليكي عويت زلو عوي بروفيسوريو سلازي آتوم زلو هفتي كاو إيدوم وصعي أو كالوتنا أوروبا نا أمريكا بيت مذكرات زلو أمتيخا أو تقراي نزلو تماراماري صحفي بوداو بولكن سرحون حجيسكا منقسون حجيسكا نهزون حجيسكا كسرح زقبو سرح بتعمي بزحي زلنا مو نزا معلتي لأي لمدناي ببولكنا إنا نخدو نيرنا جن حد عينت علامة إنا نسرح نيرنا حزقن هزبي بيتكسيان منقستي قدس وجن ميديا كلنا بزو من قدزي من رخاونا بتعمل دسيل النيو برنامجنا ناون من نواب كل اليوم سبب ناويك خير كي تسأجمه منفساوي بهلاوي تاريخاوي كلهم عينت طعمتات بزقباء سنيقو توقعت إلى ما وصلوا لمعات إيدو من تايك زرقح أخل فلتاتون من تايك هلو زفلتات زيون ناوي حنباشاك أيرو عدنا كاو دخلنا توتيا صلاعي كم دليتو زرخص عدنا خيط خوننا زي عوي زغنا عغمي زلو عدل كهو الناس لزخيل تمعالتي بونا كنذكرو خندل صقما يصقمنا خندل صلمتي صلمت صباح لحشة جيزك هلينا لومي نقورو سدارة يمو نتوم سدارتات عاوي زخونا مسارة زلو بعاليو بز درجة زي تراخيونا موداد هاليوم كأرس برسوم ناي جيزة مجيجاي كي هالي ناي نتفتات مدققامون كي هالي وحزة تحليو تصبغ بعالي بعيلنا كأسال عامت بينام تشكيمو من 10 عامت تشكيمو من زموت محبر هزبي منقستي بيت كريستيان وقن تقبلوه كلنا كم حدا بيتسو جقنانا أخيرنا جقنانا زمتن مصنعتي لمعات سرحتك نسرح مسارات زين صفلنا يومو نخلكم نظام عالت زي مخنيات نزخون خمنا كأسي لما وزلوا عيا جزاتاتون بونا إيدكم حاويسكم كتسرحوا دلوات كم تخون بمأمان بسم بيرو بحال تريزم كل تقراي كما سجناكم فتي مسارات أو حتى حتي تزلوا حزي أبناي نقصنا جستا سيوان نسرع عين زلو بفلاي أفتو ناي ليتراتشر مدايو بزحات زينة صاروا نجارات اللو نقابلنا حزي أفتا ولدته مكاو كالي تيكنا بعشر شمون تعسراي حمشتن يبهال نيرو بروفيسور هاجا هيريك لما 10 شمون تعسران تشعنتنيو يليو زقلصو كومو أفتناي مسوعتهم ون بزح زينة صاروا نجارات اللو حزن إحنا كم محور انتعينا غيرنا ناب سلاسة عيش دشتي زخونو مصنعتها وصحفات باستفال عليو مهورات بفلاي دما كافتن نفلتن يونيفرسيتات كقرو إنا غيرنا وزناي 10 عامت عدمه مالتيو أو أفتم ناي قربتو بعلون زي الرداد لهم نجارات اللو بقصالنت مرد أزد اليوم مالتيو حزتوانا ناوزي صقم زي زأتينا تاريخنا بقوانو زي مسنا ديو ويم دغنا بخالت أكلات ناتسنده ممصو ايو سلازي حزي كم حدا مفتح غيرنا يو زلنا توم عميق اب ناي هاز يوحنس رابعين اب ناي الولان عميق مصنعته كايدوم زبالو بروفيسور هاجا هيريك يو بمتحوار بهالن توريزمن بمتحوار يونيفرسيتي مقلن افتو يونيفرسيتي مقلا عد حكي كامباس كلتا جزء مزيوم بريزنت غيروم نيروم يوم حزون سالساي جزء تعديمهم نيروم مستوزلو كلو كنتات اي تتعامن بغصالنت نايزي مفتحي ايو إلنا النحاس وقن بزحات صحوفاتكم وصو مقبارمو كافتم صحوفات سوم نصر زخانة حدا حساب حسكا السو بحتمت كوز مقباريو دحريو كاوزي بملعال دما استفالاليو صحوفات بفلاي قدم استصحفوا صحوفات دما دهساس ناي مكياد سراحتي نكايد لنا مالتيو سلازي زيوم بقصالنتون خقصل اليوم عامل زحلفنا يوم الاختنتايو ابهاص يوحنس زملكوتو ولا بسنه قطمي يخونو ولا بسنه صحف يخونو ولا بسنه سئلي
يخونو استتصحفوا صحفات انتليهم نا محبرنا أركو ويم لا محبر بهالين توريزمن لا قرباكم زلو زبليو حزب زقربا غيزي ريخم واتخونيهم حنت فيديو مزي على نياس يوحنس تملكت السابع لاون ግን መካቲዕት ያ ኮይና ዘላ ምክንያቱ ቦትሶም ዝነወሩ ልኡዋንሲ ከምዚ ዓይነት ካሜራ ነይሩ ድዩ ዝብል እዩ ንቱ ዝተሓተተ ሕቶ መልሲ ክኸውን ዝኽእል ግን ምርምር ኣየቋርፅን ኩሉ ግዜ ምርምር ኣየቋርፅን ስለዚ ኣፍቶም መጽናዕታዊ ጽሑፋት ዝካየዱ ዝተፈላለዩ ጽሑፋት ብቐጻልነት እውን ምርምር ክካየደሎም ኢና ክንሰርሕ ሙዚየም ቤተ መዘክር ሙዚየም ሃፀይ ዮሃንስ መልፋ أبي وصيح لزق الحتة ياو تخكلي تحتة قبو حتة تخكلي مالتي قندما تعيني يرتحسب هنا ياو ناي كل تقرأي بحالي بتريزم بزلو أو دي سابا خيرنا حدكم تيقوا منا نيرنا حزتمنا دي سابا للو عبيت السباتيوم هندي يتباجت لديوكم لمنا ياو كخمسة ساعة مليون نايلنا يوم ده حرد ما نساتم تعلمنا زيس قليلي كنوكم هنا يوم يلوم بحد صير مالتي زيس قليلي هنا كنقول نخلينا كمان يخم تصبوا يلومنا ندحر عدي سابع لودنا وخينو تسقم يولي أو تقرأ إلى لك صن حلنا يخلي للمدمة لا أتم تصفى غيرنا صنعنا مالتي تناسة تخونا ملو هم تلولو هم تقلع تقولنا كونا ياو سكاسمانيا مستحصرقا إنا لنا نيرنا تحصرقا من قصد حيزوالو جن كم تلولو كحمساش كعسا مليون للدما كونا أو أتم تصفى نيرنا تلي مولي إلى حد الشجار حد الصدارة يشكرنا إلبل إنا ناتتصبنا صنحنا نيرنا قندما نصم دما كوزيون كاف كل بكل ما دايت صحيح فيو من كاسا أصوركتهم لا بناي فيدرال بهالي توريزم كل تصحيح لهم يو قنت تزجزي زريو شكا خزي لا أتمنى تصبنا خزي دما تجزي مستجزي خناتات سقيلهم يوم للو هزقن بعدنا قنتاينا نقبر لنا ندهرتنا ديسا مستجزي خناتات لتشجر خوينو ساتمون بتعم تشجرهم خزس جنزب تنوصت لنا بخالي ملكعي للتحازيلهم قرونيشتن خبر له ولا من بي أفتو صراح والنامات يمنعو تجنزب كوصل مالتي خزقن كم تيتاينا جرنا لنا بقى قصة على لله مستل لنا جرنا تسبت لتنيقنا يوم سواتون لو بروميس لاتونا سواتون يو خيرنا زيرنا بدأ بيجرنا تيقنا يوم بروميس آتيونا يوم نهينا يلومنا لو عندنا ون يابو أم قلديو أو رجعتم بينديو تلويتنا كايدنا ياو بقى تغذي أفتي غزل الله زصوم زي مستودة لافتو صراحة كنا أتينا ودينا لنا بي تركليو كم تلتهاله تهزيت النور بايتات قريقوه عندنا وتي سول تيست دما ياو تشك تغيرو مالتيو تي كل نجار تي بلانو كوانتيتيو بملو تصريح توديو مالتي تايا قري على الله خزي هي الكافتا صراحة بوتا أتيخا ياو تنصرق تعبيت دوزرات تيغا تابتا من مدكا لا صراحه متاويه قرياتنا للامبي افتغن زون نحنا انا اللي طهرنا للامبي خلقنا سبيل لي كبوزو برتعل للامبي لقاوم الناس اشكا خزك عليه رخنا بوزو يتغاتيتو عبيل بالبلغن يابنا يتغزي تصنو خويننا يبقى نشتنا تشغرو بيلنا استخزدي حلفنا استخزدي وقحنا استخدو زدونالنا سئلنا بو مخنياتنا صنحنا امبي ياو تركلي تحساب كل دليل